معاكم نهاري من السحور. والله يا حباباتي، تعرفوا وحده كي هكا تنوض تاكل وتعاود تتوضا وكامل، كي شغل تبرد فيها اللحم، يعني هكا ما على باليش، ما ترجعش ترقد ويطير عليها النعاس. مالا استنيت وليداتي حتى ناضوا وراحوا يقراو، وديت مجودي تاني يقرا، باه رجعت لدويرتي وتسكيت شويه. من بعد ما سحرنا توضيت كامل ورحت صليت الفجر تاعي الحمد لله. من بعد ما خلصت رحت قريت قراني. حابة نختم مرتين almeno، يعني مرتين في هذا الشهر باذن الله. اللي حبت تختم مرتين يعني دير في الفجر 8 صفحات، الظهر 8 صفحات، العصر 8 صفحات، المغرب 8 صفحات، والعشاء 8 صفحات. رايحة تختم مرتين في هذا الشهر. واللي حبت تختم مرة واحدة يعني تقرا في كل صلاة 4 صفحات من المصحف الشريف. هذه هي حباباتي الدار كما شفتوها مقلبه تقليبه، ما عنديش نحكي لكم. حبيت نشارككم كيفاش فرزتها، parce que موالفين تشوفوني كيفاش نفرزو كامل، نعتها لكم كيفاش مرويه وكيفاش مفروسه. زعما الصالون تاعي نفضتوه صباح ربي، من بعد ما نضت من الرقاد رحت طول لعبت له على الحيوط تاعو، علقت له ريدواتو وخلصت سيقت دويرتي ورحت طول بديت نحضر في الفطور تاعي من وراء صلاة الظهر. يعني صليت الظهر وبديت طال ان نوجد في الدوزان تاعي. راكم تعرفوا اول حاجة رايحة نبدا بها ونبدا نداويها وش هي؟ خمو خمو قولوا لي وش هي. اول حاجة رايحين نبداو بها هي الجاري. بطبيعة الحال نبداو ننصبوه هو الاول باه نوليو نكملوا الطواجن الاخرين. قولوا لي est-ce que يقولوا الاخرين ولا الاخرين؟ ما على باليش واش يقولوا. صحوا لي هاد الكلمة، ما على باليش زي ما لكن راني قاعدة نقول فيها صحيحه ولا لا. لا الجاري رانا نداويوه كيما مالفين، اللحم غنمي، شوية تاع دجاج، شوية تاع كرافس، طماطم وبصله، رحيتهم bien في الروبو. هنا من راح نصفي المرقه تاعي puisque راني رحيت كلش في الروبو. تعرفوا الروبو يرحي يرحي كيما نرحي انا في الهضرة. من بعد ما حطيت الطماطم والبصل وليت حطيت شوية تاع فلفل الكحل وملح وشوية تاع زبده. اللي ما عندهاش الزبدة دير السمن، واللي ما عندها لا زبدة لا سمن دير الزيت. سهلوها تسهل معناكم حباباتي. والله غير البنه تاع الماكلة كي ديروها بالزبده ولا بالسمن، بصح انا ما نحبهمش، نحب الماكلة تاع الزيت. ما فهمتش عليها، ما فهمتش. هذه هي، نصبت الجاري تاعي من هي. دوكا رايحة ندير طاجين العين، مانيش راح ندير لا شباح صفراء لا هم يحزنون، رايحة ندير طاجين العين. واش راح ندير هنايا؟ نجيب طرف تاع اللحم غنمي، نجيب حبه تاع بصل نقصها على 4، وزوج كرابط، يا على كرابط، زوج عواد قرفه، ونحط عليهم شوية تاع زبدة. دائما انا في طاجين العين دائما ندير مغرف كبيرة تاع سكر كما راكم قاعدين تشوفوا، وندير قرصة تاع ملح كما راكم تشوفوا، وقرصه تاع فلفل الابيض ولا الفلفل الكحل اللي عندك هذاك هو، يعني حاجة جهدناه، فاهمين. هذه هي، نحط قيس فنجان تاع ما هكا باش نقلي به اللحم تاعي. من بعد واش ندير؟ نحطه فوق البرمة يتقلى لي مليح. من بعد ما يتقلى لي نولي نمرقو ونخلي اللحم تاعي يطيب. كي يطيب نرجعو نكملوا له باقي الطريقة. دوكا نروحو نديرو الكفتة، راح نديرو طاجين الكفتة. هنايا الكفتة تاعنا كما معرفين نداويوها بطبيعة الحال، شوية لحم، بصل، فلفل الكحل، ملح، شوية معدنوس، البيض، الزبدة، اللي ما عندهاش الزبدة دير سمن ولا الزيت، واش ثاني يا ربي، وشوية تاع روز، وبطبيعة الحال البصله قلت لكم عليها. هي الروز حباباتي، احنا ما نديروش الروز، فاهمين وش هي؟ هذا كاوكاو. قلت لكم حباباتي حنايا ما نديروش الروز، يعني نديرو الدقاق تاع الفريك، mais انا ما عنديش الدقاق تاع الفريك، نعوضو دائما بالروز. اني جاية حبيبي. هي اللحم مرحي باش نزكيوه برك، يعني باش نزكيوه نديروا له الدقاق تاع الفريك. ما عندكش الدقاق تاع الفريك ديري الروز مرحي، فهمتني؟ هذه هي. نولي نحط اللحم تاعي في البرمة، نسحقوا لحم غنمي وشوية تاع دجاج، ونحطوا عليه البصل، فلفل الكحل، ملح، ونحطوا عليه الزبدة ولا السمن اللي عندك، ونقليو البرمة تاعنا normal، فاهمه؟ بالنسبة للكفته دوك من بعد نروحوا ونكفتوها، نعجنوا مليح مليح هذاك اللحم وندخلوا فيه هذيك الزبدة ولا هذاك الزيت، ونوليو نكفتوا الكفتة تاعنا normal. ومن نفس الكفتة رايحة نحي منها هكا اللحم الحرش للجاري. الحرش قلت لكم دائما الحرش هو اللحم les boules. Les boules اللحم مرحي هو الحرش. حنا في قسنطينه نقولوا درنا تريده بالحرش، تليتلي بالحرش، فاهمين؟ هكا كيما هكا. الحرش هو اللحم المرحي. هنايا راني غسلت العين تاعي بها بالمشيمشه، غسلتهم مليح مليح وحطيتهم يفوروا فوق المرقه تاع العين. راني مرقت البرمة تاعي وحطيت كلشي يفور فوقها، من بعد نرجع ليها. وهذه الكفتة تاعنا، الكفتة تاعنا من بعد ما تقلات لنا مليح، يعني اللحم تاع الكفتة من بعد ما تقلى لنا مليح، نوليو نمرقوه normal، نمرقو ونخليه يطيب لي. هنا الكفتة تاعي راني بديت نكفت فيها وكفتها وخلصتها. راني نزرب في الفيديو باش ما يجيكمش طويل، راني نخمم عليكم وعلى وقتكم، كما يقولوها الوقت من ذهب. واني طلقت لكم الفيديو في الليل باش هكا تتفرجوه وانتم في الفراش، باش تتفرجوه وانتم راكحين عندكم الوقت. من نفس الكفتة راني نحيت منها الحرش باش نلوحو في الجاري تاعي. الجاري تاعي تاني راهو قاعد يطيب لي normal، والله يعني جاني هايل حباباتي. طيبته في هاد البرمة تاع السيراميك اللي شريتها تاع البارح. جا واحد الجاري يسخف يسخف يسخف. وش هي هاد البرمة؟ كي شريتها راني بيتها 12 ساعة في الماء بها بالغطا تاعها، ومن بعد نحيتها من هذاك الماء وقطرتها مليح باه طيبت فيها. العين تاعي حباباتي هنايا راهي فارت لي، من بعد نحيها ونكملوا لها خدمتها. درت كسره خميره، جاوني ربع خبزات، زوج خبزات طيبتهم في الطاجين وزوج خبزات طيبتهم في ال four باش هكا نربح الوقت. واش اسمه، الكانون تاعي دليل بزاف، ما فهمتش، عييت نسرح فيه ما حبش يتسرح لي، عدت مالا نص نطيبو فوق الكانون ونص نطيبو في le four. هنايا العين تاعي والمشيمشه راهم فارولي، نحيهم ونروحو نكملو الخدمة تاع العين، طاجين العين. يعني انا نخدمو كيما هاك حباباتي، يعودوا يدخلوني تعليقات ولا يقولوا لي حنا في قسنطينه ما نديروهش كيما هاك، ولا انا العين تعلمتها وحدي، ما كانش اللي علمها لي، يعني وحدي تعلمتها. راكم على بالكم باللي حليت الدار وانا صغيره، يعني الخدمة هذه نصها تعلمتها وحدي، نصها الكبير تعلمتها وحدي. يعني كون ما جيتش انايا نلوح روحي لهاد الخدمة ما نتعلمهاش طول عمري. هذه هي حباباتي العزاز. نحي اللحم تاعي من بعد ما طابلي. دوكا واش نروح ندير؟ نروح نصفي المرقه تاعي. بالنسبة للاكلات التقليدية دائما نسقسي فيهم ماما باش هكا ما نديرهمش غالطين، والله نسقسي فيهم ماما. بصح العين اعتمدت هذه الطريقه، انا هذه هي الطريقة تاعي المعتمده. نصفيو المرقه في الشاش. انا هذا الخمار عدت ما نديروش وعدت ما نسحقوش، راهو مضيف. دوكا رايحة نخليه دائما نصفي فيه المرقه تاع العين، تاع الشباح، تاع طاجين الباي، يعني حوايج هادو. هاني صفيت المرقه تاعي في الشاش ولا في الخمار ولا في واش اسمه صفايا، يكونوا عينين تاعها عينيها يكونوا رقاق باش ما يهبط والو. المرقه تاعنا لازمها تجي صافية صافية ووافيه. الشعر فيها لازمني نشعر لكم، كون ما نشعر لكمش واش ما يصرالي. هذه هي اللحم تاعي، ما نرجعوش في المرقه دوكا، ما نرجعوش في المرقه من بعد خلاص، باش نرجعو في المرقه تاعي من بعد ما طابلي. هنا واش راح ندير؟ رايحة نطيب الشربات تاع طاجين العين. ندير 2 كيلات تاع مرقه اللي صفيتها بنفس الكيله اللي كيلت بها العين والمشيمشه، 2 كيلات تاع المرقه. هنا يجاوني 2 كيلات وشوية فاضل كيما راكم قاعدين تشوفوا. شوية السكر رايحة نزاودو، 2 كيلات تاع مرقه بكيله تاع سكر تكون ناقصه. بصح انا كي جاتني المرقه مفوقه، يعني جاتني شوية بزاف، راني كملت الكيله تاعي، يعني شوشيتها، عمرت الكيله تاعي. ها راكم تشوفوا، قلت لكم 2 كيلات تاع مرقه تكون مصفيه بكيله تاع سكر. وتعرفونا في قسنطينه لازمنا نصفيو المرقه تاعنا تاع اي حاجه. وشي اليوم انايا تاع الكفتة وتاع الجاري ما صفيتهمش، puisque البصله راكم شفتوا كيفاش راهي مرحيه في الروبو، مرحيه خلاص خلاص، يعني دابت. هنا من بعد ما حطيت الشربه تاعي الطيب لي تاع العين، راكم تشوفوا المرقه، نخليها تغلي لي. كي تبدا تغلي نحسب واحد ربع ساعه، 20 دقيقه، ونلوح العين تاعي، فاهمين؟ على بالي بكم باللي راكم فاهمين. وما نغطيش البرمة تاعي، يعني نغطيها خلاص، نخليها هكا مفوقه كيما فوقتها انا، sinon بعدا كي تولي تغلي لكم راهو السكر هذا كامل يطلع ويسيح لكم على الجناب وال cuisinière ما يقعدش فيها. الكفتة تاعي هنايا رجعت ليها، الدجاج راهو طاب لي هو واللحم نحيتهم. دركا نحط الكفتة تاعي الطيب لي. من بعد ما طيب لي الكفتة نولي نهز هذاك الدجاج وهذاك اللحم نشحطهم في شوية تاع زبدة ولا في شوية تاع سمن في المقله. واللي ماهيش حابة دير في المقله تدهنهم بشوية زبدة ولا سمن وتدخلهم لل four تاعها وتخليهم يتحمروا لها شويه. انا ما خليتهمش يتحمروا بزاف، يعني juste ما بداو هكا ياخذوا اللون الذهبي نحيتهم، راح الحال. الجاري رميتو الفريك، واحد الفريك يسخف يسخف حباباتي والله. غسلته مليح parce que المرة اللي فاتت قلت لي مايا ما غسلتيش، راني وليت نغسل، نعتوا لي كيفاش نخدم نتوما خواتاتي. ورميت له الحرش، من بعد ما رميت له الحرش والفريك من بعد باش رايحة نحط له tomate concentrée مع الكرابط تاع الفلفل الحار. هنايا المرقه تاعي تاع طاجين العين راهي غلات لي. من بعد ما غلات لي حسبت لها ربع ساعة ولا 20 دقيقة باه رميت لها هذيك العين والمشيمشه. دركا كي رميناهم في المرقه واش نديروا لهم؟ نخليوهم يغليو واحد 20 دقيقة حتى نص ساعه. من بعد نضيفوا لهم هذاك اللحم اللي نحيناه قبيلة باه هكا ما يجيناش يابس هذاك اللحم في العين تاعنا، فاهمين؟ هذه هي. ونحطوا شوية تاع ما ورد يكون مقطر. انا هنا ما عنديش الماء ورد المقطر، عندي اللي نشريه برك من هنايا. كي نهبط للبلاد ان شاء الله نجيب المقطر تاع الصح. هذه هي، هاني ضفت الماء ورد المقطر من بعد ما غلات لي 20 دقيقة ورميت هذاك اللحم تاعي باه هكا يطيب لي، يعني يدخل فيه شوية سكر وما يجينيش يابس. هاكم شفتوني هذا وين حطيته. دركا نخليه يهز غليه زوج نطفي عليه، ما نطولش، واحد 7 دقائق برك ونطفي عليه. هذه هي، ساهل ماهل، طاجين العين ساهل ماهل. انا نديرو كيما هكا، واذا عندكم الطريقة الصحيحة تاعو كتبوها لي في les commentaires، ماذا بيا انا ثاني نتعلم. الجاري تاعي راني رميت له الكراب تاع الفلفل الحار وطماطم المركزه. اليوم انا درتو كيما هاك. الكفتة تاعي تاني راهي طابت. من بعد ما طابت لي نحط لها شوية تاع citron. حقا البنات قبيلة نسيت ما قلت لكمش باللي في الكفتة كي كنت قاعدة نداوي فيها، قاعدة ندوزن فيها، راني حطيت فيها ال citron تاني. هذا ديروا فيها شوية تاع citron باش هكا تجيكم بنينه وما تجيكمش يابسه، فاهمين؟ على بالي بكم بلي فاهمين هكا انا نفهم فيكم. العين تاعي راهي طابت لي نحيتها، الجاري تاني طاب ونحيته، الكفتة تاني الحمد لله طاب لي كلش مع بعضها. بديت بكري خلصت بكري وجيت سوا سوا الحمد لله. الكسرة تاعي تاني راني قاعدة نطيب فيها، قرقبتها وحطيتها بعد فوق ال potager باش ما يخرج لهاش طلوع، خفت نخرجها هنايا l'entrée يخرج لها الطلوع كامل. رقدتها في الكوزينة بعد وخبزتها في الكوزينه. هاني طيبت كسيرتي، نص في الطاجين، زوج خبزات في الطاجين وزوج خبزات درتهم في le four تاعي. هنا بديت نوجد في la table تاعي الحمد لله. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال، ربي يعطينا برك الصحة والقوة باه هكا نقدروا نمشيو في هذا الحياة ونقدروا نقيموا وليداتنا، ديارنا، رجالتنا، قداش حاجة في حاجة. ربي يعطينا صحتنا، وأول حاجة نشوفوا مع رواحنا هما الأولين. دايما أنا ننصحكم حباباتي، أول حاجة تبداي بها الصباح شوفي مع روحك في المراية. أختي العزيزة شوفي مع روحك، لاش تديري un masque في وجهك؟ المهم شوفي مع روحك في المراية. وجدت الطابله تاعي، دركا واش نروح ندير؟ نروح ندوب شوية تاع زبدة ونشحط فيها شوية تاع لوز باش نديكوري به العين تاعي. لازم نديرها كيما هاك. انا مانيش من الناس هذوك اللي يحطوا الزبيب في العين ولا يكثروا فيها التفاح ولونجاس. خليونا من هذاك الشيء اللي راكم قاعدين ديروا فيه، مع احتراماتي للكل، يعني قصدي اخدموا الخدمة كيما لازم تتخدم. هذه هي la table تاعي. من بعد ما وجدتها درت شوية تاني تاع حماس على العاده. انا نموت على الحماس في شهر رمضان. ها هو طاجين الكفتة تاعي، هاي الكفتة تاعي مكفته، الله الله عليها، الحمد لله. ما على باليش لا كان عجبتكم ولا لا. لا الجاري طاجين العين، شوية تاع بوراك تاني، درت السلطه، درت الكسره. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. سبحان الله، الانسان كي يقعد جيعان يقول بالك راح نخلص هذيك الطابله كامل. Une fois يقعد فوق هذيك la table ما يقدرش حتى يمس. كيما انا شبعت ميمان. من بعد الفطور واش رايحين نديرو؟ لازمنا نغسلو الماعنات. كنت مانيش راح نغسلهم، من بعد غسلتهم ونظفتهم وفرست دنيتي باش هكا au moins العبد كي ينوض في السحور يلقاها نظيفة وتصبح ثاني الدنيا خفيفه، ما تصبحش ثقيلة عليه. درت شوية تاع اتاي، راني وجدت البراد تاعي، وهذه هي السهريه تاعنا. حطيت شوية تاع دقله، حطيت شوية تاع flan، اللي حب ياكل ياكل في السهره، شوية تاع مكسرات باش يجوزوا بهم لاتاي. وكان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، وصحة فطوركم حبيباتي. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نحبكم وموت عليكم. Bye bye.